هنا النبي سوى بأبي وأمي، شنو اللي سواه؟ بعد جمع الناس آخر ليلة في هيك يوم، قبل هيك يوم جمع الناس. ايش قال لهم؟ قال لهم اللي عليه دين برقبتي، اللي يطلبني، اللي انا مسوي له شيء خليه يقوم، لان انا بعد راح اروح عنكم، انا بعد مو يمكم انا، فانا هذا اخر موقف وياكم. منو يطلبني؟ منو فرد يوم انا حاكي عليه؟ الله اكبر. النبي يطلب، النبي يطلب براءة الذمة. بالله كبير عشيرة يسوي هيك، بويا وزير يسوي هيك، مسؤول كبير يسوي هيك، بالله يلا تعال شوف الله من يرسم لنا. ليش قلت لك هاي الآية كون نكتبها باكر نقراها إن شاء الله. ماكو أحد استحت الوادم من الرسول، قال يا رسول الله أنت مأذينك واحد، أنت مأذينك واحد، لا ما يمكن، أنت ما تأذي، أنت خير، أنت رحمة، أنت الطير تخاف عليه، أنت الحمامة ترجع أفراخها، تأذي لك واحد؟ والله قام واحد من الناس قال له أنا يا رسول الله أطلبك. الله، من اللي هذا اللي قام؟ قام سواده، هذا العبد الغلام اللي كان يطلع ويا النبي مرات. قال له إيه تعال، ايش تطلبني؟ قال له أنت يوم من الأيام يا رسول الله أكو بيدك عصة كانت شايلها بيدك، طاحت منك وقعت علي يوم من الأيام. قال له هيجي؟ قال له إيه. قال له هاي العصة وتعال اخذ جزء. قال له هاي العصة قضاها بإيدك وأنا قدامك، قال النبي واخذ جزاك، اخذ القصاص. قال له يا رسول الله يوم اللي وقعت العصة علي أنا كنت ما لابس هدوم، وقعت على جسمي قبل. قال له إيه ابشر، وكشف له. كشف له النبي، شال قميصه، تعلموا يا ناس، شال قميصه. قال له يلا ابشر يا سواد اخذ حقك. سوى سواده كان يخطط، ثار النبي كشف قميصه وجيد على النبي وبوس منه. ظل يحبحب بالنبي، قال له يا رسول الله انا ردت ابوسك، ما نيتي اخذ القصاص. الله، امشينا بعد ما دام العبرة بصدرك والدمعه على خدك، امشونا امشونا امشونا. شوف خندق الباب، نوقف بالباب، الرسول ممدد صلى الله عليه واله على فراش الموت، ويم الحسن والحسين، وكل شوية يحضن الحسن والحسين ويقبلهم بأبي وأمي، وكل ساعة ينادي للزهراء قرة عيني فاطمة هناك. وصاح العلي بن أبي طالب قال يا علي ادن مني، دنا منه علي بن أبي طالب قال اجلس بجنبي، جلس. صاح للزهراء بني فاطمة ادن مني، دنت الزهراء قال اجلسي بجانبي، جلست بجانب أبوها. شنو سوى النبي؟ شال ايد فاطمة وحطها بإيد علي بن أبي طالب. قال له أبو الحسن هذه الوديعة عندك، هذه فاطمة أمانة عندك، هذه اللي راح تبقى عندك أمانة هناك. والنبي كل شوية يغمى عليه من شدة المرض وشدة الحال، بينما النبي مغمى عليه وإذا بالباب تطرق، طرقت الباب فخرجت الزهراء إلى الباب من وراء الحجرة، نادت من الطارق؟ قال أنا غريب. قالت ماذا تريد؟ قال جئت إلى النبي بأمر. قالت انصرف فالنبي عنك مشغول الآن. منو كان اللي يدق الباب؟ راح تسمعها. رجعت الزهراء هناك مر وقت وجلس النبي واستيقظ بأبي وأمي، وإذا بالباب تطرق قال بني فاطمة افتح الباب يا يا يا. العدة عزيمة وعدة إرادة، هاي كشف راسه لرسول الله. يلا كبير عشيرة، رجل دين، أيا كنت كشف راسك للنبي، ها اكشف راسك لرسول الله وحط ايدك على راسك وقول ومصيبته. سجل لك موقف. ها بنية يا فاطمة، بنية فاطمة افتح الباب، هذا يا هادم اللذات، هذا يا ميتم الأطفال، هذا يا مرمل النساء. يا بنية افتح الباب، هذا ملك الموت. بنية فاطمة ما استأذن هذا الملك على أحد قبل أبوك، ولكن استأذن كرامة لأبيك. بنية فاطمة افتح الباب، فتحت الباب دخل ملك الموت. الرحمة يا رسول الله، الشفاعة يا رسول الله، عينك علينا يا رسول الله، عينك علينا يا أبا الزهراء. دخل ملك الموت، السلام عليكم يا أهل بيت النبوة. سلم على آل البيت، قرب من رسول الله، سلم على رسول الله وهو يقول له الجليل الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول قد اشتاق الحبيب لحبيب. وويلاه. سلم الأمر رسول الله لله، مدد رجليه أسبل يديه وهو بحجر علي بن أبي طالب وهو يقول أستودعكم الله، ثم قضى نحبه. رحم الله من نادى ومصيبته وسيداه ونبياه. ثم قام أمير المؤمنين بتجهيز رسول الله وتغسيله وتكفينه والصلاة عليه، وقام بدفنه في حجرته. لما فرغوا من الدفن وقفت الزهراء على باب الحجرة وهي تخاطب من قام بالدفن وهي تقول كيف طاوعتكم أيديكم على أن تهيلوا التراب على وجه رسول الله. شيل ايدك، شيل ايدك، ارفع ايدك فوق، ارفع ايدك فوق. هذا النبي، هذا النبي. وردد وياي لشهادة رسول الله. الله أكبر، الله أكبر، الله لا إله لا إله وياي. الله أكبر، الله الله لا إله لا إله. وين إيدك وصوتك؟ الله أكبر، الله الله لا إله لا إله. وقفت الزهراء بهذا الموقف. بويا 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 تقول قل ابويا ابويا اثاري اثاري الابو يا ناس خيب. ابويا ابويا في على عياله وحريم. بيت الدعاء لشفاء المرضى وقضاء الحوائج. تقول ابويا ابويا قومك يا ابويا ما رعوني، والله ما رعوني ما رعوني، بس ما غبيت عن ظلموني. ابويا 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 ومن البكي عليك منعوني، والله منعوني. ابويا وبرا المدينة طلعوني. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيب الله. أحمد خويا أكو وقت نزور النبي، جزاكم الله خير. السلام عليك يا سيد المرسلين، السلام عليك يا خاتم النبيين، السلام عليك يا من رأفت ورحمت بالمؤمنين، السلام على الدر الفاخر، السلام على البحر الزاخر، السلام على الطهر الطاهر، السلام على صاحب السكينة، السلام على المدفون بالمدينة، السلام عليك يا أبا الزهراء، السلام عليك يا من انقطع بموتك ما لم ينقطع بموت غيرك، فإنا لله وإنا إليه راجعون. وين صوتك؟ وين صوتك؟ فإنا وإنا إليه. ارفع ايدك وصوتك. فإنا لله وإنا إليه. ثلاثا وياي يا رسول الله، يا رسول الله، يا رسول الله، إنا لله وإنا إليه راجعون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.